تعالوا معنا اليوم الشباب، بدنا نسوي الصلصة البيضاء أو اللي هي صلصة البشاميل، أو إذا كنتوا تربيتوا بالمنطقة الشرق الأوسط إحنا بنسميها الفريدو. طبعا لما تروح على إيطاليا بيقولوا لك ما في شيء اسمه الفريدو يا شباب. خلينا نبلش هون بالطحين. 100 غرام طحين بتحطه بطنجرة مع 100 غرام زبدة، بتبلش تحطه مع بعض. من شوية قاعد إحنا يعني نمسك بالطحين هذا ونسمره، بعدين مع الزبدة راح كله يغمسوا ببعض، ضلك تحرك فيه لما تلاقي انه صار هيك مكوناته تقريبا متساوية. بتحط الحليب. طبعا لاحظ الحليب نضل نحطه كل ما نظبط الوضع نتكتكه، تحط حليب كمان مرة بتخرب الموضوع، بتظبطه. اذا بدكو الصلصة تكون خميلة تقلل الحليب، بدك اياها تكون هيك مرقة كتر الحليب. طبعا هذا الحكي اي حدا بيقدر يحكيه. بدنا تحط كمان مرة حليب وبتخليه يصير مرقة أكتر، والله يتحرك. يعني إذا بتجيب حدا تاني يحرك عنك ترى صراحة يعني أحسن، بس إذا أنت مضطر شو بدك تساوي؟ حاول خلي مرتك أول شي. بحط شوية ملح، طبعا ملح صخري أو ملح بحري، ما تحط الملح الفاشل هذاك، عرفت اللي بتقدر تجيبه بسعر كتير أحسن. بعدين هاي هي تتهنوا إن شاء الله، وصحتين يا شباب.